طبعا منين نبداو هذه الشيء بكل حال كنا بحضوركم في البلاد ديالنا اكيد نشكروا نشكروا اللجنه الوطنيه ديال عطاتنا الفرصه اننا نستضيف كل الزملاء اللي كانت عندنا رغبه قويه باش نعرضوا لكم ولايات كثيره يعني كم مره نتلاقى مع زملاء ورؤساء اللجان حتى وين كاين فيهم نطلب لكم عودة حتى عندي في الدار لكن الحاله هذه المهم يقولوا ça sert à quoi de critiquer si la critique n'aboutit pas à un résultat. مرات عطاني فكره انه اكيد في كل جمعيه عامه عندك حرقه في القلب على اساس تعطي الاولويات الطابع الاجتماعي اللي هو السياحي من المفروض التجربه تاعنا في الخدمات الاجتماعيه خلينا نروحوا الى نتيجه. ما هو من فائده النقد اذا كان النقد لا يؤدي الى نتيجه؟ هكذا سيحدث يقول لي ما عرفت هذه عرفت دونك حنا كنديروا النقد الان اسكو نجيبوا الاقتراحات على اساس الضوء ما هي الفائده؟ انا يظهر لي باللي ساجمون en tant que responsable, je pense qu'on est tous responsables, vous êtes tous responsables de chaque wilaya في les zones sociales et les commissions nationales. ساجمون كيعاودوا نفكروا مليح المفروض اللجنه الوطنيه مع رؤساء اللجان نكونوا لجنه حتى لوين نقول لجنه ضريشه ان جروب دو ترافاي ان اتيليي ديسي لاسومبلي جينيرال الجمعيه العامه وين يكون عندها العامل افيكاس مش العامل تاعنا. حنا مسؤوليتنا الان اننا هذه الامانه نمدوها الى اللجان الجايه. نعمل الاستمراريه. المفروض نعطيكم ان بيلون باسكو انا جاري فيها ان بيلون تاع لا ولايه. نهضر غير بيلون ولايه ما نهضرش الكيتي. بصح ما بوسي باش نقول هذا الكلام. ونقول باللي الاتيلي هذا حنا على مسؤوليه على اساس هذا المشروع اللي تجينا اجابته راح نخرجوا باسكو نيكزيكوتيو 2015 ولا نيكزيكوتيوهاش كاين اللي هو حال كاين اللي غلق الباب وراح هو كاين اللي قاعد ينفذ في 2015 لو بروبليم ني با لا لو بروبليم نهضروا على الضوابط اسكو عندنا لي بوفوار باش نغيروا الضوابط on n'a pas de pouvoir parce que c'est un monde infini logiquement كي نديروا جمعيه عامه معناش نغيروا الضوابط هذا هو المفروض هكذا دونك حنا واش نديروا بروبوزيو un atelier, cet atelier d'ici 20 jours, 2 mois, d'ici l'Assemblée générale, واش يدير؟ يفعل نقطتين. النقطة هي الضوابط والنقطة الثانية هي الدو زيرو. كل الاقتراحات اللي يقدموهم طبعا اللجان الولايات دير في الاقتراحات اللجان الوطنية بالممارسة تاعنا هذا الجروب دو ترافاي يمد اقتراحات يحطهم يسلمهم بكل أمانة إلى اللجنة الوطنية باش كي تجي خارجة من حاجة تقدمها للوزارة من ناحية الدو زيرو. اما من ناحيه الضوابط مسؤوليتنا على اساس الاختلالات اللي صارت في الضوابط الكل كي نخرجوا اللجنه الوطنيه نديروا لها اقتراحات جديده بالنظره تاعنا والتجربه تاعنا اللي يخليوهم هما كي يباشروا في العمل ان شاء الله راح يكونوا افيكاس علينا. هذه بالنسبه دونك هذه وجهه نظر تاعي. المهم نرجع الى التقرير تاع اللجنه الولايه بارابور سكو بروغرامي اون 2014 دونك جو بار با دي 2015 parce que personnellement, au niveau de la commission nationale, de la commission wilaya, on a engagé 2015. Ils m'ont donné une bonne partie des présidents qui ont enfin des commissions qui se sont engagées en 2015. مثال بسيط جدا الرحله السياحيه في 15 يوم هذه تاع الربيع حنا مشينا في العباس. وكون ما عنديش الميزانيه. J'ai fait des engagements parce que quand on s'engage avec مع الخدمات نونجاجيو لا ستركتور. حنا المفروض نخدموا الاستمراريه. هاي ديجا العام ما يزيدش يبقى في بالك بلي انتهت بس واش ندير؟ وين نونجاجي لي كونفونسيون جو في لي كونفونسيون مادام لي كلينيك قابلين انهم يديروا دراهم بعد المصادقه على الميزانيه 2015. دونك انا الميزانيه 2015 حتى ما تسواش حتى ما نصدقوش عليها. اذا هما قالوا نبداو باش يديروا باش زين انا واش يعني المريض اللي قاعد يتطرق على المريض يظهر لي بلي يدي نقول المفروض المريض نخليه يبقى يداوي الموظف اللي حاب يداوي يبقى واش en 2014 il a été pris en charge en 2015 لا راه مشكورين على الكونفونسيون تاع لا كلينيك لا راديوثيرابي دو كونستانتين دي جون بينيفيسي باسكو il y a des factures de 60 millions personnellement نطلع نجي العاصمه باش ندير لا بريز ان شارج de 60 millions et نراهم جو مونغاج جو مي سي انغاجي pour la wilaya que ce soit là ou les membres de la commission تاعنا
la somme au président. انا ديجا عندي فاكتور الشارجي تاع لا سونتي عنده دوك يعطيني اون بيز اون شارج تاع 60 مليون ولا 40 مليون مينيموم سي 40 مليون لا دانيير فوا جيت هزيت اون بيز اون شارج دو 60 مليون من عند مسيو شريف 60 مليون بطري حنا سالكين نخدموا هكذا. المهم نرجع ل 2014 بون حنا داولنا على مجموعه ملفات. طبعا جو فيسي دو فو دوني كيلكو شيفر بريفون. داولنا على 4872 دوسي جو دي بيان ملف، من بينهم المنح والمساعدات الاجتماعيه اليوم 3087 يعني 3087 ملف داولنا عليه. طبعا العدد التسويات شحال سوينا حنا؟ سوينا 2230 ملف، معناه بالنسبه للتنفيذ هي 92%. شحال قاولنا 237 دوسي تاع المنح هذو الاجتماعيه والمنح يتيم ارمله معاق عمليه حتى المساعدات الاجتماعيه تضامن عمليه جراحيه الى اخره. قالنا 237 دوسي تاع 2014. بوتقا عندنا 688 متقاعدين اللي داولنا على الملفات الرسميين تاع 2014 كامل. سوينا لو بريمي سيمستر 2014 ça a été 145. Pourquoi c'est le premier semestre? Parce que généralement le premier semestre il faut jouer à 60 ans. Le deuxième semestre il faut jouer les anticipés. Parce que ما يقدرش في نص العام يخرجوهم ويغيبوا السنه تاع القسم. Bon, il y a une exécution de 21%. قالنا شحال قالنا 543 دوسي au niveau de la ولاية قسنطينة. Bon من ناحية السلف ما نقولش شحال دخلوا عندنا ملف الولاية، نقول شحال بارابور سكي فار. مثلا الميزانية عطاتنا 166 حصة وسيارات وهكذا. داولنا على 1097 ملف رسميا، 1085 ملف داو بكرة. ما يهمش سيارة ولا 30 مليون ولا 10 ملايين ولا 5 ملايين ولا 6 الزواج. 98% تنفيذ. وشحال قال لي 12 بقى 12 ملف تاع سلفة السكن سلفة الزواج و 2014. واش عندنا في الامانه عندنا حنا واش عندنا في المقر ولا في الاداره تاعنا؟ عندنا في 2000 دوسي تاع السلف اللي مازال هذو ما شفناهمش في راسي. بون هذه باش دونك ما ناخذش بعين الاعتبار، ناخذ بعين الاعتبار شكون فاهم. فوالا هذا بالنسبه دونك عموما سي 4872 دوسي ديليبيري، 4080 دوسي c'est-à-dire نفذناهم. عندي une exécution globale de 83,7%. وشحال دوسي بقى لي pour 2014 اللي مازال عاقلين 792. هادو اللي 792 سي جامي نروحوا حنا نسلموهم للجنه اللي جايه باش ينفذوا، حنا مداولين عليهم. دونك لازم يبغيو يدخلوا الاموال اللي ينفذوا. هذا بالنسبه طبعا كل منح هو السلف. بون النشاط السياحي 2014 ولا بروغرامي مخيم صيفي ولا بروغرامي رحله الربيع ورحله الشتاء نفذناهم. ما يهمش المومبر مي نفذناهم. ولا ايتي بون ايتي بجاينا بالنسبه للمخيم الصيفي. عقد الربيع كنا في بسكا، اما عقد الشتاء كنا في وهران وبالعباس. انا من الناس اللي نشجع السياحه الداخليه. ونحن نفتح نافذه هنا، نرجع الى واش قال سي الناس لو بيجو كي اكزيستا بالعباس باسكو سكون في حنا سي اون ايسي ليكسبيريونس اون ريسي فيها. لونات سقمنا الفواياج الوسط قداش سقمنا 4 مليون ونص كي رحنا مع مندوبي. دابا كي درنا وحدنا هذا كي بيزون شارج توتال البيس من عندنا حنا اللي نديرو الجيت حنا نديرو كلشي سقمنا 1 مليون ونص. موظف يسال نسبه والجهه ولايات نسبه. On a fait 5 wilayas في الوسط. On a درنا 6 nuits et 7 jours. كما هما بلي اللونات ما يديروش خدمه. سي سا الطلبه تاعنا تاع ليزير سوسيال. دونك شويه وهنا نشوف بلي انا ربحت 3 مليون ودمي بارابور للدولار. وزيد حاجه اللي نضيف الى هذا عاود دخلت الدراهم للنوتال تاع ليزير سوسيال. صح. هنا نقول بلي البروبليم تاع النوتال سي تري امبورطون سي لو ستاتيو. على بالكم حنا قسنطينة عانات في السنوات الماضيه مناش كي جاو عداو جمدونا بقرار من المحكمه كيعاقبوهم عند العداله ملي قالوا لنا نعتوا لنا الناس اللي استفادت خارج قطاع التربيه. ما يهمناش داخل القطاع يدي مليار صح خارج القطاع. عنده بروبليم ديجا عنده بروبليم سي لو ستاتيو. لو ستاتيو شي يقول باللي كل واحد يستفاد في هذا الاوتيل المفروض يكون موظف. كي تفتح قهوه موظف وغير موظف هنا في استجابه. سي امبورطون.
وزيد اسهل هو عنده قانون اساسي ما عندوش، انا على علمي ما عندوش. ضيف الى هذا حتى السيد المعين تما معين قرار تاع هيئه تسيير وطني غلط، من المفروض يتعين بمداوله، هذا المفروض يتعين بمداوله بقوه المداوله. دونك ثلاث قرارات الهيئه التسيير الوطني ليس له الحق باش يعين يكون عضو يكون حاضر في اللجنه اللي تعينوا بمداوله. بمداوله وبناء على قانون اساسي. دوك السيد عينتو ما عندوش قانون اساسي، كيف الاطار اللي يخدم فيه؟ ديجا حطيتوه نتوما في وضع غير قانوني. دونك هذا تصحيح، هذا لابد يكون تصحيح ان شاء الله. مختلف النشاطات طبعا. حنا اون بارتيسيبي في بوكو داكتيفيتي او نيفو دو الولايه. بون بين هاد الكلمه ولاد الفرقه النجباء طبعا درنا لي زاكتيفيتي سبورتيف. انا كاين كوبيراتيف مازال ما طرقتش بيه. من ناحيه تنفيذ البرنامج اللجنه الوطنيه ما نقولش انا مليح وماهوش مليح، ما نقولش باللي قليل وصغير كثير، ما نقولش الامور هذيك ما ندخلش معكم في بوليميك، سي با باسكو ماهوش خوف منكم، لكن من باب المسؤوليه اننا لازمنا مع بعضنا نبنيو المستقبل، نحاولوا نلقاو سير باش نمدوا الامانه لغيركم. لكن نقول باللي كل ما هو مبرمج من عندكم حنا نفذناه 100%. ضيف الى هذا حتى سي بوغرين ربي يبارك فيك، السيارات انا راهم يمشيو بانتظام وماهيش سي با دي فلان سي ريال. حاليا راني قلت لنا بلاش راني يكون 50% اللي داو سياره تحت ربي يبارك فيك. فوالا القضايا العالقه. القضايا العالقه طبعا بالنسبه للمتقاعدين والامور هذيك بخصوص عمليه حنا قلت لنا اون سوفر توجور تاع لا باساسيون بوسيبل ديال 3 لوكو نو ريسبسيوني فيهم حركات ماليه حنا رفضنا باش نستقبلوا. انا واحد النهار سيدي الرئيس اللجنه الوطنيه قلت لك اذا تقدر تبرمج قسنطينه في اطار اللجنه الحكوميه انا نقول لك برمج لا شيء يكون. حنا محميين من باب على اساس رفضنا نستلموا هذه المقرات لانهم فيهم حركه ماليه غير واضحه ما ندخلش فيها. سي با جي في دي زيكري كو سوا مسيو الوالي مسيو le directeur d'éducation à tous les syndicats قعدنا ما معاهم vous avez des écrits ou même à chaque fois chaque bilan je vous le donne voilà. Donc là où il y a l'impasse dans les patients conseillers normalement les wilayas sont concernés. Bon بالنسبه ملفات عالقه 2011 وما قبل قبل 2011 سي توجور البروبليم. جو سي انا كونفاكي بلي vous faites quelque chose pour avec l'article mais ça n'empêche كان عندنا ديسيجن كانت شويه شجاعه نقول كما سمعتها واحد الزملاء يقول لك حبسنا السيارات وهزينا قرار شجاع ونسوي وضعيه وين الناس مازال تسال كانت تكون احسن. مالوريزمون ما خدمناش سي جابي لا كونسيبسيون نارسونيكم حتى ندير في كهذه نقول حتى نسوي وضعيات 2010 و9 باسكو كومام اوني ريسبونسابل حنا وعدنا بلي نحاولوا نحلوا المشكل. بون هذا يبقاو ديما سي من مسؤوليتنا على اساس نلقاو الصيغه باش نحلوا لهم مشاكلهم. La promesse a été concrétisée. انا ربي يبارك فيك سيدي على بالي اكيد. بون سيارات الاسعاف هنا نرجع لسيارات الاسعاف جو فوزي في دي زيكري مع مسيو بوغين تسمح لي درت لي زيكري درتكم زيكري بس وانتم ثاني وقلت لكم انا عندي شوفر وعندنا سياره اسعاف وعاود خدمناها بصح عندي عاليه مطيشه والشوفر عنده عام واش هو كاع والمشكل وين بوزا في كونفونسيون انا جي في كونفونسيون نضرب بقوه هو حاب يدي لا كونتي دي يبيع طيارات كيا سيارات كيا ايبا خويا عطيني كواتي سوسا مش في با كونفونسيون كيما السيارات كي الامبيلونس مش قادر نجيبها مع احتراماتي ليكم ماهوش ايبا بلا كونفونسيون تاع الطابله خويا ما كانش والله ما ندير على اساس السيارات تسعب والله ما ندير معاكم. بون لازم هنا تجيبوا لنا لي بابي اللي ناقصين سيرتو لي بابي تاع لي زاب سوسيال ما نهضرش على لي بابي تاع الناس تاع السيارات مي لي زومبيلونس كيما انا عندي لومبيلونس ما تمشيش ما عنديش كوارطه نبقى شادك نبيعها وزوجها فهمت انا كنهضر انا ما كنتش المشكل تاعها لا عكس لا ما نحملكش المسؤوليه نحملك المسؤوليه على ديك الكونفونسيون وزافي في الكونفونسيون يفالي تدخلها في الكونفونسيون ما نحملكش المسؤوليه شكون اللي كاين السبب فيها ربي يبارك فيك. بخصوص الصحه عندي رابور ديتاي تاع الميدسان كونسيي ديال ولايه قسنطين. حنا ما نهضروش نقول انا بوكو جو دوك مانا جو في ابيي الكلام تاع كل اللي قالوا لي سيزانير. عندنا رابور ديتاي تاع الميدسان كونسيي سي ان ميدسان بون اون كونفونسيون افيك ميدسان شاك اكت شيرورجيكال اللي يدير يعدي او كونترول ميديكال
عند الميدسان تاعنا هنا دابا عندنا بينا سيرتان ديباسمون دو سيرتان كلينيك ان شاء الله نسلموه للجنه الوطنيه اوفيسيلمون راهم يتلاعبوا بالدراهم يسرقوا الدراهم عن طريق لي سيزاريان مي سي لوجيك فو بروني فام ا 15 جور ولا بروبليم سيزاريان سي لوجيك ما كاين حتى اجتهاد في البني ادم هذا حتى تروح على السيزاريان باسكو سي 6 مليون لاكوشمون 2 مليون جو بي فير سيزاريان 4 مليون دو بلوس كار دونك حنا قاعدين اون بلين بروموسيون هذاك لا كلينيك ماسينيسا يدخل الكورديناتور تاع لا كلينيك شو يقول له مسيو ديريكتور يقول له الار ار جي انولي الاخر لي زاكت تاع السيزاريان حبست لي سيزاريان عندنا نهائيا يسقط دوكا نرفع توصيه للرجال حنا نقول لكم ان شاء الله باذن الله لا بقينا كملنا ليكزيرسيس كيميكاز لازم نهزوا القرار نجيبوا الرابور تاع لي ميسا نجيبوا النساء لا راح اللجنه نرفعوا لهم على الاقل ننصحوهم. وقبل ما ننتهي كلمه مهمه بزاف هنا مصير رؤساء اللجان